السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. بالنسبة إلى قارصة البق الأكو 30 واط، كل شمعة 15 واط. طريقة التبديل أسهل من الطريقة السابقة اللي نزلتها أنا في فيديو سابق، أنه كان هذيك لازم تلحم تفتح الجيتين وتلحم. هنا لا، سكة بسيطة جدا. كل اللي عليك لازم بالبداية نحرر هذا تحرير كلش بسيط. تاخذ هذا الأسفل هذا يصير سحبته للأسفل، بعد ما سحبته بالأسفل شوف انفتحت هنا بصورة طبيعية. أنا جايب هاي 15 واط، كل عليه فرها خرجت. الأولى نجيبها نقعدها بمكانها، نشكلها بمكانها وأفرها. الآن هسه هاي ثانية أيضا أفرها. هاي طبعا شوية أعدلها، أيضا أخرجها. أجيب الشمعة الثانية، هاي جايبة الشمعة الثانية أيضا 15 واط. سكة منها هاي أبسط وأسهل تبديل. هسه ايش تحتاج؟ احتاج اربطها واشغلها. خاف تحتاج فرة بسيطة بس لا تطخ الصيانة نهائيا. هاي نقطة مفصلية. فنجي طبعا جديدة واحترقت الشمعات مالتها، ما عرفت ليش. بس افتح الكيبل مالتها. الان المفروض تشتغل عندي. نجي نعطيها الباور. اشتغلنا اثنيناتهم. وكان هذا الفيديو بسيط. حاول عندك قارصة البك الأكو ستار، طبعا هاي هي الأكو ستار. لا تنسى من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.